اهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة من عوم بحرك. من اللي بدات الثورة لتوا والنخب في تونس ما تحكي كان على حاجة واحده، الاسلام التونسي المعتدل، لكن ما جانا حتى حد وفسر لنا وقال لنا كيفاش الاسلام التونسي المعتدل. قلت له حمة الهمامي تونسي وعربي ومسلم حضارة وثقافة، ومسلم حضارة وثقافة. مسلم حضارة وثقافة، بصراحة عجبتني منك حمة، نقشة في بلاصتها. اي لكن تو نولي انا كيفك كي مسلم حضارة وثقافة، اي مازلت مسلم. انا مانيش مسلم، انا دينيا مانيش مسلم، ثقافيا وتاريخيا حاجة اخرى من ça fait partie de ma composante، c'est évident. انا دينيا مانيش مسلم. يا عين عليك يا عم صالح كي جبتها من الاخر ولعبت وراقك على الطاوله. يعني اللي فهمته من عندك انت، المسلم حضارة وثقافة هو موش مسلم بالمفهوم الديني، هو ينتمي للثقافة الاسلامية وللحضاره الاسلامية بحكم انه مولود في بلد مسلم. يعني ينجم ياكل صحيفة الزقوقو في المولد، ينجم يعمل مشوى في العيد الكبير، ينجم ياكل البريكه في رمضان. لكن عندي سؤال، نجمش نشاهد على الاقل؟ اشهد ان لا اله الا الله واشهد محمد رسول الله. هاي كلها ولات اخوان جاية تفكر في الشهادة. حتى الشهادة قال لك مش لازم، هذيك تابعه الاخوانجيه. ما نعرفش أنا. نجمش نمشي للحج؟ ممكن المسلمين يتفقوا ويتفقوا وبينه وبين ربي انه عام كامل حداد، انه لا يحجون العام المقبل، وهذا لا يخالف شيء في الشريعة الإسلامية. لست فقيه لكن لا يخالف. شنو عاد حتى الحج لا؟ باهي نجمش نعطي حتى صدقه الجامعه؟ احنا اليوم قاعدين نشوفوا اللي الاموال اللي قاعد ترصد لبناء المساجد واللي توفر عنا توا بارك الله عدد كبير، ماذا بينا زاد نتلفتوا شوية للمدارس، لانه نلقاو مساجد اليوم تتمتع بالتدفئه المركزية وتتمتع بالتكييف، وبجنبها على بعد امتار مدارس ما فيهاش الضوء وشبابيكها مكسره. هاك المصلي ولا هاك الامام اللي قاعد في وسط ال climatiseur ولا في وسط ال chauffage central، زعما صلاته مقبوله؟ في هذه انا معاك على طول الخط. الفلوس اللي ماشية لتعمير المساجد الزوالي اولى بها. يعني مثلا الدولة كي يبدا عندها 500 مليون، مش خير كي تصرفها في التنمية وفي مشاريع تنفع الزوالي؟ لانه اذا اليوم نقاش على ال 500 مليون اللي باش تحطوا في النصب نتاع بورقيبه، وكان حلينا ملفات تاع الفساد ومتاع الفلوس اللي تنهبت في البلاد هذيا في ال5 سنين هذوما بركه، عندنا ما يعمل لنا ثلاثة بلدان اخرين. اما بيناتنا يا لطفي، ما نتخيلش ربي باش يقبل منك الطواف نتاعك على صنبة بورقيبة وال 500 مليون هذيك فما زواوله مستحقت لها. عندي سؤال محيرني مقبلك، تو نحن كي موتنا ميت نغسلوه، نكفنوه، ندفنوه، نقراو عليه سورة ياسين ونقولوا الله يرحمه. انتم ما عندكمش حاجة spéciale تعملوها للموتى نتاعكم؟ واحد يجي يبكي عليه ولا يقرا عليه سورة ياسين ولا يرمي الكسكسي نهار الواحد. أم تتبولون على قبري، فهمتني؟ اي تتبولون على قبري. خويا توفيق، وصايتك عندي انا، انت توكل على ربي وش يهمك في الباقي. انا بيدي نشري الشقة ونحطها لك فوق قبرك. تعرفش كيفاش؟ باش نزيدك بونوس من عندي انا، ما ناقف قدام الجبانه واللي متعدي نجيبه ويتفرهد فوق قبرك. نقول له يا سيدي الوزير، يبدو أنك لا تفهم القرآن ولم تقرأ القرآن ولم تحفظ القرآن ولم تقترب منه، وإن لو اقتربت منه لما أردت أن تضع أبناءنا في فم من هم يترصدون بنا. اتركوا شأن الأبناء لآبائهم. المرأة هاجت وماجت وقالت لك كيفاش الوزير هذا يحب يعلم صغيراتنا القرآن. مشكلتي مش معها هي، خاطر زايد الحديث معاها. أنا عجبني الناس اللي عويني قاعد معاها على نفس الطاولة، عملت تعليق شخت عليه. يبدو انه سامحني عنده حنين هذا للكتاب، يحب يرجع المدارس كتاتيب. عبد الناصر اسكت، انت الوحيد ما لازمتكش تعلق في الموضوع هذا، على خاطر اذا كان فما عباد لازمتها ترجع للكتاب انت اول واحد لازمته يرجع. خذ العفو وامر بالعرف واعرض عن الجاهلين. الاعراف 199. واعرض عن الجاهلين، الاعراف 199. ما زالتش حاجة اخرى ولا وصية اخرى تحبوا تقولوها؟ يا ولادي راني انا متفتح على كل شيء. هاني نقول لك وليدي. لا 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 لا، ما كانت تحب تلقى باغية جي معاك. عيب يا شيخ. وتشدوا كاس ويسكي وتعملوا شيخة. الويسكي حلال والبغاء حلال. هذا هو الإسلام التونسي المعتدل اللي يحبوا يفرضوه على الشعب التونسي بالسيف بقوة ماكينة الإعلام اللي عندهم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم، وإن شاء الله نتقابلوا في حلقة أخرى من عم بحرك. سلامة. ثور وصلها لعين الشمس، ثورة من الجحيم تفور ثور. الشهادة بالوطن تعني بدايتنا بطريق النور. الموت هو الألف نوبة من العيشة بوطن مقهور.